اول ما فت من الحارة حسيت مثل شي تيار هيك لطشني من كعبي هيك بونخاعي. بخريني بخريني، بس ثلاثة حاطة يا عمتي ما بكفيها، هي بدها فوق ال 11 13 17، عينها هالقد. يلا رح زيدهم. ايه. ولك ايها انت كمان بتصدق هيك قصص؟ لك انا ما بصدق حالي. بس ستك بتخاف من العين اكثر ما بتخاف من الفضيحة. وكل ما اجت ام رأفت لعندها بنشتغل فيها شهر انا والتافه نوبس تسالي. والله عجبتني الشغلة، بدي اتسلم عنكم. ايه كله هبل. والله يا عمتي من بعدك ما حدا يعمل حرة باصبعه. كبسة يا جحش. مقلوبة يا عمتو، صحة وهنا. وليش انت ما اكلت شي من صحنك؟ عمتي معدتي ما عم تتقبل الاكل نهائيا. ليكون حدا طاربك عين. ليش ما قلتي لي انه ام رأفت كانت عندك؟ ما كان بدي اوصلها على ضيعتها بالسيارة. ليش ام رأفت شافتك بالسيارة؟ نازل وصل زهرة البابونج ما بلاقي لك اياها غير طلعت لي بوشي، شو بتقلي؟ يي نورس ما عرفتك، اسم الله عليك شو نصحان. بعدين شو بتقلي؟ قالوا لنا انه بيت ام فواز جايبين سيارة، بس ما كنا عرفانين انه لونها فستقي وحلوة لهالدرجة. ما طقت اصبع من اصابيعها، كلمة يخزي العين ما قالتها. احكي لها، احكي لها لستك شو صار معنا بالسيارة، احكي لها. لولا لطف الله ولا كلنا هورنا بالنزلة، ما في فريمات بالسيارة. شبك تيتي؟ خلص امي خلص يا روحي. شفتي شفتي من وقت قالت له لنورس السمنان ما عاد قدر ياكل يا على قامتي، وحسدت السيارة كانت رح تهور بالوادي. العمى انا شلون ما انتبهت اليوم من الصبح ما عم بقدر احط لقمة بتمي، معدتي عم تتقطع. لك الله يلعنها، الله يلعنها هي وزيارتها. لك مين عتبان عليها؟ انا مالي عتبان عليها، صار لي 20 سنة ما دست عتبة بيتها. روحي إلهي ما تتوفقي يا ام رأفت. امين. امي اليوم نطلع انا وياك على البيت ومنبخره كله. ليش ضل بخور؟ ستي ام فواز خلصتهم كلهم. ما في عندك رصاص؟ ايه عندي. خلص بصب لك رصاصة لإلك ورصاصه لشاهين ورصاصه لنورس ورصاصه لرولا. وانا وبنتك بنات البطاط السود يا حرام. وانتو رصاصتين. شامين في ريحة بشعة. لك خلص وليه؟ شو مني الريحة عم تشميني؟ ضحكة عنزة بالمسلخ انت وياها وياه. خير شو في بدك ياني على السريع؟ هدي لي هالسندويشة.